أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الله ما شاء الله. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. والذين يقولون ربنا الله ربنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا
يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك سن طيب الله أنفاسكم قل ما يعبأ بكم ربي لولا قل ما يعبأ بكم ربي لولا فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم يا سلام يا سلام يا سلام الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 ما شاء الله